باختصار متلازمة تكيس المبيضين بتعاني منها نسبة كبيرة من السيدات والبنات في الفترة الحالية. تكيس المبيضين بتعاني منها نسبة كبيرة من السيدات والبنات، بتكون مجموعة من الأعراض مرتبطة ببعضها ومترتبة على بعضها. أهم سبب رئيسي فيها هو مقاومة الأنسولين اللي بيخلي كمية هرمون الأنسولين زيادة في الجسم، فبيزود كمية الدهون وتراكمات الدهون، فبيزيد معانا هرمون الاستروجين الضار وبيزيد هرمون الاندروجين. ده بيؤدي الى زياده نمو الشعر في مناطق مختلفه من الجسم زي منطقه الثدي، منطقه الوجه، اسفل الظهر واسفل السره وفي القدمين، وبيبقى في تصبغات والوان داكنه في الجسم غير معروفه السبب. طبعا بالاضافه الى عدم انتظام الدوره وتغيب الدوره، احيانا بتغيب الدوره من شهر الى 3 شهور. وطبعا تشخيص متلازمه تكيس المبيض بيبقى تشخيص طبعا عن طريق التحاليل، هرمونات الاف اس اتش وال اتش، ده بيكون في خلل هرموني معين فيهم. طبعا هرمون الاي ام اتش او ما يعرف بمخزون المبيض بيكون عالي. متلازمه تكيس المبايض باختصار سببها حاجتين، يا اما وراثيه جينيه او مكتسبه. وراثيه جينيه دي بتبقى جينات وراثيه موروثه من الاباء والاجداد زي مرض السكري. الاسباب المكتسبه السبب الرئيسي بيكون فيها الاكل اللي بيحتوي على نسبه استروجين كبيره وهرمون الاستروجين الضار. الفيديو الجاي ان شاء الله نتكلم عن اضرار متلازمه تكيس المبيض على السيدات والبنات على المدى القريب والبعيد ان شاء الله.